عمك ابو جاسم هسه نوصيه على سياره. ابو جاسم، الله يساعدك اخوي. حياك الله، هلا. شلون صحتك؟ هلا اخوي ابو يعقوب. يمه، هذا يمكن انفجار قريب. لا لا، مو انفجار. هاي كيه طبقت وراي، صح؟ لا، مو كي. حبيبي. هذا هذا فريق شعبي شنو؟ لا لا، هذا خالد ابني. ها، على الخير بالسايبه الجديده. هذا مو سايب ابو جاسم، هذا خالد ابني. هذا خالد ابنك؟ اي خالد. يا معود، خاف المدرسة اللي داوم بها خالد. هذا ابني الصغير، اخر العنقود الصغير. هذا الصغير. إيه. كان كبير، شنو قطعه ارض. الله ابو جاسم، رحم الوالديك، ما طول انت تعرف بالسياره، اريد اشتري سيارة لخالد ابني. ها، تريد سيارة؟ اي والله. انا اشوف كاتب لي ذبيحة كباب، شنو يريد من سيارة؟ يعني انا اعرفك فد تريلا وتريلا، اقصد تشارجر هم، يلا. شارجر. إيه. اي، زين، هو يعرف يسوق؟ شو راد لها؟ يحط دي وهي تمشي. شنو حطه دي وهي تمشي؟ شو راح تاخذ له، حمارجر لو تشارجر؟ اهم شيء لازم تطلع له اجازه سوق. يا اجازه سوق؟ قل لي اطلع له اجازه مال مطعم. ترى هذا لا، شوف الكفر مالته هيك. عمره صغير. ايش قد عمره هذا؟ 16 سنه. ها، 16؟ اي 16. يا معود، خاف لاعبين باعدادات الزمن. لا لا لا، 16 16. 16؟ اي 16. زين، هاي 6 وهاي 12، مو؟ يعني 16 سنة وتريد تسلمه سيارة، شلون يصير؟ هو حتى بعد ما بالغ ثرب الرشد. سن الرشد، هذا المفروض من زمان عنده سيارة والله، بس دير بالكم، سوي له فحص، خاف عنده حساسية من الهورن. يا اخي، هي بقت على ابني؟ شو هم كلهم صغار واقل من ال 16 وجاي يشترون سيارات ويفترون بها. خويا، غلط، ما يصير ما يصير. يعني هسه واحد طفل تسلمه سياره، هسه افرض لا سامح الله دعم له واحد او لا سامح الله هو اندعم، شو تقول لروحك؟ يا اخي لا تخاف عليه، خالد الارباكات مالته منه وبيه. انا ما خايف على خالد، بعض الناس شنو يشترون سيارات الجهال هم صغار بشدتين وبثلاثه، وهذا طفل بلا وجع قلب يظل يشاوط بين السيارات ولا كنه ما يعرف اصول السياقه زين لو لا، وتالي من يلعب سيارته يظل يصرخ سيارتي وسيارتي، زين لو لا؟ بس لو عنده اجازه السوق، ها، هم مأمن نفسه وهم مأمن على الناس. حكي عمك ابو جاسم كله مضبوط، بعدين من تكبر نطلع لك اجازه سوق ونشتري لك سياره. هو جا المرور، جا المرور، هاك هاك، جا المرور. وين؟ ادري، وانت شو لك علاقة بالمرور؟ يا معود، وانا ما عندي اجازه، توخر. شلون؟ ما عندي اجازه. ما عندك اجازه؟ جاسم يحط دي وهي تمشي. شنو يحط دي وهي تمشي؟ صح. ايش فيك عمي؟ يا امك عمي. مني. بسوي له حساسيه، خاف يطلع عنده. يلا ارجع، يلا ارجع.